الحمد لله مشرق من عدم ضم الصلاة على المغترب القدام مولاي صلي وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي على من حل بالعرم محمد المصطفى من خص بالكرم يا من تذكر جيران بذي سلام ما جدد حيار من مقلد بدم يا مبذر ومن تلقاء كاظما وأمض البرق من الظلمة من عظمي فما لعينك إن قلت قبا أمت وما لقلبك إن قلت سابق يا إم يا يزام صبوا أن الحب منكتم ما بين منزجم منه ومعظرم لولا الهوى لم ترق دمعا على مدل ولا أرق لذكر البحر والعالم والعباد كربا بعدما شهدت بي عليك عذل الدم والسقم والبدا قد خط أمراضه وظلل من الأبار على قدك والعنى من عمزرة طيب من أوى فأرقد والحب يعذر ظل تدبر ألمي لئيم بالهوى العذر ما عذرة من إليك ولا أنصبت لم تدوم عن الكاع لي لسر بمستتر عن الوشاج ولدائي بمناسم ما نسألك لست أسمعه إن المحب عن الأنظل بصمم إنت تناصح شبيب عددي وشبه أبعد في نسح عن التهام فإن مرت بصعمة تعظل من جالي أبي نذير الشبي ولا أرمي ولا أعاد من البعل جميل قرار أما برأس غرامات جميل كنت أعلم أني ما هو أقر هدم بزر بدل منه بالكتم لمن لبراد ماء من غوايتها كما يراد جمع القلب الظلم فلا تلوم بالمعاصي كسر جهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم ونفس كاطف طفل شبع حب الرضاع وإن تفطم ينفض بفصل ما هواها وعذر أن تولي وإن الهوى متى ولا يسمع ويصم ورعيا ويبيع عمل زامة وإن يستلذ الملعب لا تسمي كما سنة لذة للمرء قاتل أذن من عذر أبيض يأنس ما بيث سمي وشدس إذا من جوع ومن سبع فربما قمص تجر من أدقم وتفرق دمع من قلم تلعت من المحارم وجمح في أذن دم وقلي نفس والشيطان وعصيما وإن وما ما مضغ النصاب الدائم ولا دوطي وما قسما ولا حكما فأنت تعرف غير الخصم وذاك من أجزم الله من قدم بلا عمل إن قد نسبت به لجل ذراكم يا مرضوك قال كلمة مرتبط به وما سقمت بما قد لك سقيم ولذات وتغدى المعطينا بلدا ولا مضل وبرد ولا مظلم نتمنى يا ظلام إن أن شقد قدم أظلام ورم وشدام ثق من أشاءه وتوتات الإجارة كشن مطرى فلدم وروتات الجبال سم من ذاب فأرى أيما شمم وكانت زده في أضر رضو إن أضر رضل تعد على العصام وكيف تدعو إلى الدنيا ضررت لولا ودم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد القرنين والثقلين والفقر من عرب ومن عجم نبينا الأمير النايف فلا أعد أبر به قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته أول مقتيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتيم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بأبد غير منفصم فقد نبينا في قوق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غربا من البر أرشفا
حديم وواقفون لدي عند حاذم من نقطة العم ومن شغلة الحكم فهو الذي تم منه وصورته ثم صواه حبيبا بارئ الناس منزه عن شارك في محاسنه فجوهر الحسن بغير منقسم دعم الدعم النصر في نبيهم وكن بما شئت مدى فيه واتكم فانزل ذاتي ما شئت من شرف وانزل قدر ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس حذر فيعرب عنه نطق بفم لو نسبت أيضا من أي اسمه حين يدعى درس الرمم لم يمتحن بمتع العقول حرص علينا فلم نرتب ولم نهم عي الورى فمنه فليس يرى لقرب بعد من غير من فاهم كشمس تظهر للعنان من بعد صغيرة ولقط للطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقة قم النيام نسألوا عنه بالحلم فبملعون علم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل عين أدر سكرا فيها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فليوم كواكب ويظهرنا وراء للناس في الظلام أكرم خلقنا في جندانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزريف طرف والبدر بشرف والبر بكرم والدر بهمام كأنه ووفر في جلالته في أشقر من تلقاه وفي عشم كأنما لؤلؤ المكنون في صدف من معنى من ذقن من غامم تسمي لطيبا يعرض ضربا ثم اعظم طوبى لمنتشق من هو ملتثم يا بنا ما ولدوا عن طيب عنصري يا طيب مبتدع منه ومغتتم يوم تفرس في الرسل انهم قد انذر بعلل البس والنقم وبتائي والقسر وهو منصلح كشمل اصحاب كسر غير ملتع والنار قامدة الانفاس من عذاب عليه والنار سائل عين سلام وساسا وتنغضض وحيرت ورد وارد وبالقضع نظم كان بالنار ما بالماء من بلل وزن وابه ما بالنار من ضرم والجن تعتب والأنوار ساعضيعة والأقل حرم معنى ومن كلم عام وصام فإن البشائر لم تسمع وابا لقدر الإنذار لم تجم من ما أكبر أقوى مكاين لأن دينهم المؤجل لم يقم وبعد ما عينوا في أفق من زوب وقام في الأرض من صنم يتعدى عن طريق وهم نادم من الشياطين يقوى إطرام نادم كأنهم هربا أبتروا أبرات أو أسكار من أصام الرادة رمي من الذنب بدا تسفيهم ببطني نبدا المسابع من عشاء ملتقم جاء لدعوتي الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترت سترا لما كتبت فرعها من بعد الخطيب الناقم مثل غمامة أن سرس إرة تقي الروط سن الأجير عم يقسمت بالقمر المشاقين من قلب نفة مبررة القسم وما حاول غرم من خير ومنك وكل طرف من الكفار عنه عم فصدق بالغار وصدق الأمية وهم يقولون ما بالغر من أرم ظن الحمام وظن العنكبوت خير البرية لم تسج ولم تهم بقاية الله أغدا عن مضاعفة روعي وعن علم من العظم ما سمني درد واستعار إلا ونعد يرى من أولام عظم ولا دماز وإن أدرن من يد إلا السلام دون نام الغير مستلم إلى دغير الويوم الرؤيا وإن قلبا إذا نمد العين إلى ميانم وذكائين بلغا من عبوة فلذا يغير في حال معتلم تبارك الله ويحمي مغتسب على غيب بمتام كم امراد واصيبا من نفس راد واطلق نار امام رفقه النام بما ياتي سنه سباد حتى كان غرز من اصغر الظام بارض يدخل الثوب طاح بسبب يم يوسف من العارم اللهم صل وسلم عليه فالدر يا آية الله ظهر ظهرنا لقلبين على عالم بدر يزداد حسنا ومنظم ولك
وزرر وزرطي ومد الله العمل المديح لما فيه من غرم الأخلاق وأشيام عيان وعاقم الرمال مولدة صفة المنصوب بالغيظ ميلة تمتارين بزمن ويتقبل عن المعاني وعن عاني وعاني رميزة مثلين ففقد كل معجزات ليلة جاءت ولمثات وكمات وما يوقن من زوال الشقاق ولا يوقن من أكم مغرب قضوا العذاب نار من عدل عاد إلى ملغ يا سلام رتب بلاعات ولا ضمعب فدعوا يغضي تجني عن الهرم الأمان كم أجبرك من الوضع جوار بالرشد والقيام وما دعات ولا تزعي ولا تزام والعذر بإزام قرب بها حين قرية فقلت لو ذقت فرد في أبن الله فاعتصم إن تدوى خبة من نار نار الأوضاع فزار الأرض من الرياش كأن حظ تبيض الوجوه من العصاد وقد جاءوك العمم وقصراد وكميزا لمعادل المسك خير يا بن نزل ان يقم الى دعيابات لاذن الحيوان يرد جولا وعين العذق المام قد تنير حين باشم جميع الرمان وينير ربما وطعم مئم الزقم. اللهم صل وسلم. يا خير من يمم العقل ساعته سعيد وفوق مذن العين خير ومن هو لا يزن غبرانه ثابت ومن هو النعمه العظمى لمغتنم سريت من هرم الى هرم كما سرى البدر في ذلك من الظلم وبتتالق الى نلا جلد من قبل قوس لم تذق ولا امضرم وقد امام الايام والانبياء ورصيت اقدم مقدوم على قدمي وانت تغتر وسبعت باقب في موقف كنت به صائب حل حتى اذا لم تتشاور لمسابق من الذنوب ولا مرق لمستلم قبضت كل مقام من يوم فريد نذيت من الرب مثل مفرد العالم كيف تفوز في وسن اي موسى على العيون وزن اي موسى موسى كل مقام غير مشترك جزى كل مقام غير مسلم وجل مثل مولد من الرتب وعز يضرب مولد من نعم بشرى لنا إسلامي إن لنا من عناية لن غير منال مدام دعا الله دعينا لرضا بأكرم الروس كنا أكرم الأمم. الله صلى وسلم عليه. راعت قلوب العدام وبعثاث كان معدن أيبا المبلغ من العالم من ذلك القوم في كل معترك نتاك يقن الأمن على وظم وذل مرارا فقد يربطون بحجل عجالا مع إكبار ورقا بصمت الآية فلا يذل عيدة ما لم تكن من ليل الأجر الهرم كأنما تنظن حل ساعتهم بكل قرم إلى لحم قرم أجر بارق في سوى ساعة في يد أرم معهم الأفضل والنظام كل منذلب في الليل تذل يسل موسل الكبر معطل من التعادل من لدن الإسلام الله من بعد غربة يمال أسنة الرحيم مقبولة تنبل منه القائر عبد وقف لما لم تهتم لم دائم عمر بال فسلعوا المصالم وما ذرعا منهم بكل مصالح وعزعون الى وزع المثل هدى الوسلات وما دام من الواقم المطر يفرض امرا على ما ومدت قل اسم فد من علم وكذبين من سلم وطما ترى اكرمهم بربس غير منعم شاكس لا اله الا ما ثمي فالبر يمتد بسماع السلام يصلي اليك رياح الناس ناشرهم فتذهب الذر باكمامكم كأنهم يظهر القلب نامت ربا من شدة العزم لا من شدة العظم طارت قلوب العيد من مسيح فرق نامت وفرق من البن والبوام ومن تكون برسول النصرة عند القول العزم يا جميع ذاتهم ولن ترى من ولي غير منتظر من عدو غير منقسم أحل أمته في إرض ملتك الذي علم الأجبل في أجم كم يد كلمة الله من جلل فيه وكم وصل القرآن من غاسمك فكبر في اليوم معجزة في جيل يد مدده في اليوتم دائما أبدا على حبيبك أغن خلق كل خدمته بمال أستقر بذنوب عمر مر بشر والغيث من ولدان يامة شواقف فأنني بما تلمنا نعم أطعت أن يصف بالعلاثين حصلوا إلا على الأثام والنغم فهي خسار نفس من تجارة لم تجعل إلا من الدنيا ولم تزم ومن يبيع عجلا من عبي عجل يبن أو الغبن ببيع وفي سلام أثلام ومعاتب منتغذ من النبي حبيبي منظر فإن الإثم تمن بتسمية محمد وبالخلق بإثم فمن لم يكن في معالي أخذ بيد فضلا فقل يا زلة القدم يا شوى جريما رجما كارما ارجع جر من غير مهترم ومنذ وزمت أفكار مدائي وجدته لقلس غير مهترم ولن يفوت غنى منه يدا تربت
نعرف في الحكم والمري زرد الولاد وقد ضرب الجداد وهرم ما اثنوا على هارمي يا اكرم الخلق ما لمن اذوذ به وذن يضيق رسول الله جاء الى الكريم صبرا ما تاك الاول اول ايامنا ولي صاحب صلاه منك دائما على النبي المتعل والمهتدين والال صابت متابعين لهم التقى والنقى والحلم والكرم ما رنع عتبت البرر عصابا واقرب العيد عاد العيس بنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر الهي والحمد لله في بر وفي ختام أبيضها قد أتت اهتماما بالليل أقربنا الكرم يا ربي وأظن قارها وسامي بحسن خاتمة يا من لي الأمم يا ربي وأظن قارها وسامي بحسن خاتمة يا من لي الأمم يا ربي وأظن